نتمنى غاسكم بارطاجي فيديويا لانفورماسيون امبورطونت سانيتي زمريتش. هي تمنيخ ماكسيموم بارطاج، ماكسيموم بارطاج درجة شي حاجة داز نيوزن. تحية نضالية عالية للمرة الأحرار ذي أوروبا إذ يعرف إذ مفاجأة طام قرانتي يمسو جدني ذي مريتش. عزول يسمع عزول تمني غاسكم بارطاجي فيديويا باش مش شي حاجة انفورماسيون في المسيرة نمريتش. عزول يسمع عزول. تحية نضالية عالية. إيوا نشوات الصفوق حد ومن صراحة نعماس ما الصفوق حد واخا قايد الحراك الشعبي عماس ما الصفوق حد الصفوق ديخ فينو نشتفغ وحدي ولا يدي الصفوق حد. هي تمنيخ مرة الأحرار تفغنيث نهلا ما يصوف غير نشاني الجن نهلا ما الناس نشاني الجن فغمد نشنت قمتي مسراين باش انا وناثا تيري قانونيا باش ما توقع بو المشاكل يقال المخزن اسبانيا قاتواري ما كنخذي اوروبا واخا كنخذي يعرف ذمريتش كنخذي اوروبا. هي وغاو مين زي غاتا قدم الرقصة نهار 29 اقتدي الجيب الرقصة اقتدي الجيب صافي وناس ملي غاسر غا سيري عادي وناس كاع غا بروكسل باش نشجع المسيرة. هي مسيرة يخصها تيري طام قرانت مامي اول مرة الحراك الريف هذه شاشيك الحراك اوروبا قنسنم الحراك الريف ازينت ديني وزان تنوفان الزونات شاشن ديشان المسيرة موني حاريين لكن واصل بو فرصه سنن الا نازل ناس نسكن وين بارطاجيين قد سنن مين يتوقع عندي عارف ما عاود غاهم. لكن ذا مريتش ني غنسوج ذاس باش تيري ام اي دوله ولا ذي اوروبا مش توقع ذي برشلونه مش توقع ذي بروكسل مش توقع ذي اي مناسبه دوله اوروبا اتوقع زانيتي ذي مريتش. هي تمني غاسكم ماكسيموم بارطاجي فيديويا ما مادوش لانفورماسيون المسيرة إيغا يوقع عندي مري شعر رقصة غارق ذي الجيب نهار 29 أتبدا غا 5:30 نعشي نهار 29 غا 5:30 نعشي. أنا بدا زي تداث نعبت كريم خطابي توا سداد دانيتي زي مزيدة. هي السنة غنبدا المسيرة ماشي ذا بدي واث المسيرة أنو يا زي سداد نعبت كريم خطابي بلاصة إسبانيا بلاصة إسبانيا ذي نيجا غوفرنون أوتونوميا نمريتش سانديت نمريتش قد أوتونوميا إسبانيا. تمني غاسك ماكسيموم بارطاجي وناس قد نتعاود خوم مرة وناس التسم ذانيتي وناس هي مرة صحابو وناس أوروبي ني غاس نغالط خارف نسن هاد هوان ذانيتي هاد بعدني ومشوباش وناس يخصها تسلم شي حاجة الميساج عزيزي أحمد فاميليات المعتقلين مرة ندعاضخ إني النضا دريوش غامر حقا فم غامريتش نهار السبت خصها تسم شي حاجة الصباح غاسم نهار الجمعة عاوتاني غنغزام شو صغاني وناث نشاري شانتو ذرين دانيتي ماشا وناث إني النضا إني ندريوش غاسم حقا دافن ديريكتومون ذانيته. صحاب اوروبا وناس نيغاوم وناس سرح قنومه تاعهم غاث ماثنوم هي اني غاس نضشان تيارا ديسن ديريكت غنضا العروي نيخ ادسن غا مدريد مالاغا ذين تيارا تسن دانيت غامريتش نيخا غاربو زي الميريا ذ مالاغا تسندانيتي مورتيل حتى مورتيل تسدانيتي. هي وناس تمنيخ مرة داس المامي أول مرة الحراك الريف هذه شاشيك الحراك أوروبا
اللي هندي انت اتوقع ان شاء الله ني الفكره انه ني غاموت صوفوغ نش عمر اني دومي قال لا قنشي دي صوفوغ الحسيمان شي دي صوفوغ مزوان قنشي دي صوفوغ عروه يشتحن يوضن تفند واحد سن ذي حاريين شونا تحتاج غير حاريين بلا ما يصوفي كنو كان تعاضخت كنو مرحبا بكم ونا ثاني تغل الاحراري ونا في جن منايا وادين بوش ونا شان جناواني منايا يا خونا الاحرار وخان شاشي الحزب السياسيين ذاني تما خو توقع المشاكل فهم مش ونا نحترم مريض سن هي غاسن دا ابعن الحزب السياسي صعب عايد سنروح غاسن مره نينا يونا الدنيا هانيه قنخه كيذو مامير القضيه الانسانيه قد سنمين غنخديني محبوسه ذي يعرف يقصد فغانا نقولنا بريسيون خر مغزنا اسن بد غثواث نتا اسن بد غثواث نتا داني ولا دمريتش وتجي شاد المغرب امشانا اسبانيا ذا الريف هي سمارد هو غيعرف نهار 29 ميم يخضع 29 ميم تسنم الا غادي لي فاكونس دي كونجي وناس يوذن يخدمان بوضاتشين ميم قطوري من الراس العام ويتخدم حد ذي اوروبا هي غاوم وناس لحقات شي مشان الويكاند مقران باش التهويم ونا هي يومين ميم يجي يومين نهار 30 انكشن كونفيرونسيا ديبا كونفيرونس من يوقع عن 58 59 من يوقع عن ذي وينات 84 من يوقع عندي الزنزال الحسيمه 2004 ثانيتين نهار نحد هي 30 المسيره 29 نهار نحد ان ديباتي كونفيرونس شنو المفاجات نغني وزماش خاص نسيو دير لايف لكن تمنيخ وناس يوذانا كونتاكتا كذا وناس باش انسوج المنايا نشقد قاعد صافي نشدت وترجي غار رخصات كاع غا بروكسل هي وناس يوذاني ذا السنان وناس غي في دومار قمد وناس قمد ميساج دي ماسنجر ناخذ فيسبوك وخم دار هي اصحاب النظر اصحاب دريوش كناو تفهم كناو غاهم اوتوريزاسيون تفهم هي نهار السبت اثم شي حاجه وناس جيش خص الصباح اني وناس اني يازونا ديال مسجل عاوتاني نهار الجمعه وناس المهم يقصد هذا تيريم نهار السبت 29 ديسمبر غا 5:30 تبدل المسيره اني الحسيمه صحاب الحسيمه نخاونا اي جيت ونا ذي المغرب يخصغوا ميري باسبا صغامي باسبا تسكم فوتوكوبي باسبا باش منوش ونا لوتوريزاسيون باش تفهم غامريتش هي اصحاب الحسيمه قاعدين مناضلين دينا طاسني وذان تغازونا تشاشن ديال المسيره هي نقارصن يخصن تسكم فوتوكوبي باسبا نوم برا باسبا وتفهم يسنقى اي جيتنا وناس المغرب وناس باش نوش وناس لوتيريزاسيون ولا يسبو فيزا ولا يسوالو تيج ان يوقع ليستات وناس الديوانه ومجن هذا فهمني لا ما عكزنا مغربيين ثني ونسين شاعد وناس مش غاث مسامع مي شمارات تعكازني خمين شن مسيره نينيت الاحرار نمريتش لكن اسبانيا واخا متبلع نبوث واث موش نحق النوم وناس اتسغويم مناينين غاهم وناس قانونيا دستوريا وغاهم غاثا قدم هي اني وناس دي اوروبا ني غاهم وناس ذين ثواث التسم زي المغرب هي العروي المطار العروي ذين نغزاو وناس يخمي دغيس غا بروكسل نغزا مالك شان كارني خو باش نسنقص غاستوس يوذاد اني زمان دسنس تيارا قني غاهم ذا اثنين تيارات يشت زي مدريد يشت زي مالاغا تاكو دردني ترمريتش تيارا تمزيات تمنيخ حتى العائلات المعتقلين كي نختهضان مالا تسنم العائله المعتقلين حتى هنا وخازي الحسيمه يخصنا تسكن فوتوكوبي الباسبا باش دايرين ديال ليستاني وذن يبوضات في نهار ذي العيد ايوا ان شاء الله قد قاعد هي النهار نقارو غادي ذي مريتش نيغو ايوا تحيه نضاليه عاليه لكل الاحرار
ان شاء الله ميساج يعذو قمه ماكسيموم بارطاجي. ان شاء الله نجتمع شنج نسوجد مليح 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 باش تنجح اول مره الحراك الريف هذه شاشق الحراك اوروبا ذي مريتش نهار 29. والتحيه نضاليه عاليه للجميع الاحرار. الله يهنيكم.